السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دونك نكملوا في لو دوفوار اللي كنا خدامين فيه ليكزيرسيس نيميرو 2 اللي كيتعلق بلو طرافاي لا بويسونس. دونك ليكزيرسيس نيميرو 2 شنو كيقول ليا؟ ان كور solide S de masse 2 kg glisse sur un rail ABCD constitué de trois parties contre le montre partie comme le montre la figure ci-dessus. Donc une partie AB inclinée d'un angle alpha est égal à 30 degrés par rapport à l'horizontale AB est égal à 1 mètre. Donc عندي هنايا يعني دونك قلنا غادي نرسمو هنايا لا تراجيكتوار ديال لو كور اس. داكوغ دونك لا تراجيكتوار غتكون بحال هادي. هادي هي دي ا وعندي هنايا لو بوين بي. دونك هاد السيكار لا غاي ولا كتسمى ان غاي لو غاي كتكون من لي بوين ا بي سي دي فيها تقريبا 3 بارتي. بروميير بارتي دوزيام بارتي وهذا troisième بارتي اللي هي سيركولير. داكوغ دونك عندي هنا واحد لونغل الفا وهنايا عندي واحد لونغل حتى نوصلوا ليها ام ثيتا حتى نوصلوا ليها. دونك عندي لو كور في الاول عندي هنايا غادي يكون في يعني في لا بروميير بارتي اللي هي ا بي. المعلومات اللي عطاونا على ا بي ان ا بي ايتيغال 1 متر والفا اي الفا ايتيغال 30 degrés. مزيان. Donc première question قال لي سيدي calculer le poids du corps durant le déplacement de A à B. Calculer le travail du poids du corps durant le déplacement de A à B. D'accord. Donc المطلوب مني هو le travail. Donc هذه la première question 1. Donc le travail du poids durant le déplacement A à B قلت لكم هو est égal à quoi؟ هو mg في le cours كيساوي هو mg Z ديال لو بروميير بوين. لو بروميير بوين هو A, دوزيام بوين هو B. دونك كنديرو هو بروميير بوين Z لا كوت ديال لو بروميير بوين ZA موان لا كوت ديال البروميير دوزيام بوين واللي هو ZB. ولا كندير بلوس MGH. داكوغ دونك دابا باش فهم مزيان غادي نرسمو الشكل. دونك الشكل هو هذا. دونك هذا هو لاكس او زد. صافي غادي نعتبرو ان او تقريبا يعني في لا ميم لين مع بي. داكوغ دونك غادي تكون زد بي هي هادي زد بي هادي و زد ا هي هاد لاكوت زد ا. دونك زد ا موان زد بي و زد ا موان زد بي. هاد لا ديستونس هادي هي اش. هاد لا ديستونس هادي هي تو سامبلومون هي اش. داكوغ دونك اش كنلاحظوا ان زد اكبر من زد بي زد اكبر من زد بي. دونك اش غتكون بوزيتيف. دونك هنايا كنديرو بلوس ام جي اش. دونك نتايا باش تعقل عليها توجور فاش كيكون عندك لو كور نازل راه كنديرو بلوس ام جي اش. داكوغ حيت لو بوا هنا كيكون هنا لو بوا ايت اون فورس يعني موتريس كتعاون الجسم باش يتحرك. صافقين. دونك فاش كيكون الكور طالع كيكون كنديرو موان ام جي اش. صافقين لان كيكون عندي زد ا كيكون صغر من زد بي. صافقين. دونك قلنا دبل بلس ام جي اش. دونك حنا لوبجيكتيف عندنا ام هي 2 كيلوغرام جي هي تقريبا 10 جو بونس وهي 10. بقات لنا المشكل في اش. دونك كيفاش غادي نجبدو هاد اش؟ دونك عندنا هاد اش غنديرو لها واحد لا ترانسلاسيون نجيبوها لهنا. دونك اش غنجيبو هذا المثلث هذا. هاد المثلث غتعطيني هادي هي اش. داكوغ دونك ا عندنا بي وهادي هي اش وهادي هي الفا. داكوغ دونك اللي خدمنا بهاد المثلث اش كتمثل لي اش؟ اش كتمثل لي هي المقابل اللي هي سينوس. متفقين. دونك عندي غنخدمو بسينوس. سينوس الفا يتيغال هي اش سور لوبوتينوس اللي هو الوتر هو ا بي. متفقين. حنا كنقلبو على اش. دونك اش يتيغال هادي في هادي. نمبليك ان اش يتيغال هي ا بي سينوس الفا. مزيان. دونك هنايا دونك اش كيساوي لو طرافاي دو بوا من ا حتى ل بي كيساوي قلنا هو بلوس ام فوا جي و اش شنو كتساوي هي ا بي سينوس الفا فوا ا بي سينوس الفا. داكوغ دونك بالنسبه للكالكول دونك انا ما غاديش نحسب غادي نحاول نشوف النتيجه شحال خرجت ليهم. دونك كنشوف التطبيق على هادي باش ما تغلطش في التطبيق على هادي. عندك هادي 2 كيلوغرام خاصها تكون بالكيلوغرام. هادي 10. مزيان. ا بي ايتيغال 1 متر. 1 متر جو بونس وي. نضربها في سينوس 30 دوغري. 30 دوغري ولات الكالكولاتريس خاصها تكون بالدوغري. الكالكولاتريس خاصها تكون بالدوغري. الا درتيها بالراديان مشيتي مشى ديك السؤال. دونك هي دي جول. جات نملاهم دي جول.
مزيان نمشيو لا دوزيام كيسيون اللي هي تكون اش كيسيون 1 2 كيسيون 1 1 2 نطلبوا مني في 1 2 1 2 اسيدي يطلبوا مني sachant que la vitesse du corps AB est constante, sachant que la vitesse de A à B est constante, déterminer le travail de la réaction du plan de contact puis on déduire la nature du contact. Donc قال لك عطيني لو travail ديال R réaction ديال لو بلون من A حتى ل B منين هي من A حتى ل B قال لك عطيني لا réaction دي بلون ديال R تفقيل القوة المطبقة من طرف السطح يعني هي من A حتى ل B فقط من A حتى ل B واستنتج طبيعة التماس واش افيك فروتمون ولا سون فروتمون داكوغ دونك اش كنعرفوا حنايا هنايا قالوا لي ان لا فيتاس اي كونستانت دونك فاش كتكون لا فيتاس اي كونستانت يعني اش يعني موفمون ريكتيلين يونيفورم متفقين دونك غتقول ليه puisque le mouvement est rectiligne uniforme d'accord donc la somme des forces d'après le principe d'inertie, la première loi de Newton, d'accord? D'après la première loi de Newton, la somme des forces est égale à 0, d'accord? Est égale à vecteur nul, d'accord? Donc d'après la première d'inertie, il y a une vitesse constante, بالنسبة للمسار المستقيم, donc puisque المسار المستقيم la vitesse est constante, donc c'est un mouvement uniforme, ولكن un mouvement uniforme implique يعني كنطبقوا البروميير لوا دينيبسي يعني بطريقه عكسيه داكوغ دونك الا كانوا الموفمون ريكتي يونيفورم امبليك ان لا سوم دي فورس ايت ايغال فيكتور نول ولا كانت لا سوم دي فورس ايت ايغال فيكتور نول امبليك اوسي ان لا سوم دي ترافو ايت ايغال ا زيرو هنا ما غاديش نديرو فيكتور لان الطرافاي ايت ان سكالير داكوغ دونك هنايا دونك لا سوم دي ترافو ايت ايغال ا زيرو دونك شنو هما لي ترافو ابليكي على هذا الجسم اثناء الحركه مع حتى البي شنو هما لي فورس ابليكي ليه قلنا هما لو بوا داكوغ و لا رياكسيون دو بلان صافي هما اللي كاينين داكوغ لو بوا لا رياكسيون دو بلان دونك هنايا دبليو دونك هنايا قلنا لو طرافاي دو بوا بلس لو طرافاي دو ار est égal à 0 وما نساوش توجور من ا حتى ل بي دونك اش كيساوي لو طرافاي دو ار غادي نصيفطو هاد الجهه الاخرى تولي ليا هي موان دو بي من ا حتى ل بي دونك دبليو ار كتساوي هي موان دي جول دونك اش كنستنتجو ان يعني لو طرافاي ديال ار ايت ان طرافاي اللي هو نيجاتيف داكوغ طرافاي اللي هو نيجاتيف دونك سي اون فورس دونك لو طرافاي سي ان طرافاي ريزيستون وهادي غنسميوها سي اون فورس ريزيستون داكوغ دونك travail est un travail résistant, d'accord? Donc le contact se fait avec frottement. Donc le contact se fait avec frottement, d'accord? Comment avec frottement, est-ce qu'on WR est égal à 0, d'accord? WR est égal à 0, le contact se fait sans frottement. La quinte négatif, donc le contact se fait avec frottement. Donc question numéro 2 de 1 لا يلا وصلنا في 1 3 شنو قالوا ليا déterminer l'intensité F de force de frottement du rouleau trajet AB دونك دابا قال لك عطيني l'intensité de force F دونك كنعرفوا ان R عفوا حنا دابا كنقلبوا على F كنعرفوا ان R كتساوي هي F plus RN داكوغ يعني اش يعني ان لو طرافاي ديال R est égal au travail ديال F plus le travail ديال RN داكوغ ما تنساليش توجور دوك ا بي دونك ا ما تنساهمش ليش دونك لو طرافاي ديال ار ان ايت ايكال ا زيرو علاش غتقول لي كار ار ان اي بيربونديكولير تكتب لي بيربونديكولير ا بي فيكتور ديبلاسمون ا بي داكوغ دونك غتقول لي هنايا كار غدير لي دبليو ار ان ايت ايكال ا زيرو صافين دونك كار ار ان اي بيربونديكولير ا بي دونك WR est égal à WF. واش كتساوي WF WF كتساوي moins WP WP d'accord donc moins WP donc شنو غادي نديرو donc يعني donc moins WF est égal
moins WP. Donc اش كتساوي WF؟ WF كتساوي هي F fois AB fois AB كتساوي هي F fois AB fois l'angle اللي entre cosinus l'angle اللي entre F et AB. Donc toujours قلنا F فاش كيكون عندك un corps en mouvement toujours la F كتكون في le sens contraire du mouvement. Donc هذه هي F le déplacement كيكون من A حتى ل P le déplacement كيكون من A حتى ل P. Donc le vecteur AB هو هذا و le vecteur F ديما غادي في le sens contraire du mouvement. Donc F راه هي و AB في des sens opposés. Donc شحال l'angle بيناتهم هو 2P. D'accord. Donc AB و F toujours هو le vecteur déplacement كيكون عندهم de sens opposés. Donc غادي نديرو cosinus P و cosinus P est égal à moins F moins F AB. Donc cosinus P هو moins 1. Donc غتولي عندي هي moins F fois AB. Donc هذا راه كيساوي moins 1. Donc اش قلنا WF est égal à هي moins FAP صافين هنا عفوا WP donc est égal à moins WP. D'accord. Donc moins W moins مع moins تمشي غتبقى لي هي F fois AP est égal à WP. D'accord. Donc F est égal à le travail du poids sur AP. Donc il y a des joules sur 1 mètre اللي هي تعطيني 10 نيوتن. D'accord. Donc هذه بالجول هذه بالمتر. D'accord. غتعطيني هنايا F بالنيوتن. Donc question 1.4. Question 1.4. Calculer le travail du poids de corps durant le déplacement de P à C. Calculer le travail du poids de corps من P حتى C. D'accord. Donc question 2.4 ou la 1.4. 1.4. Le travail du poids من P حتى C. شوف واش عطاوني شي معلومة. Donc مزيان. Donc le travail du poids من P حتى C. من P حتى C. فاش غيكون داك لو كور كيتحرك لو بوا لاحظ كيدير مع بي سي كيدير مع لو فيكتور ديبلاسمون بيربونديكولير. وقلنا في لو كور ما شرحتهاش قبيله غنعاود نشرحها جات الفرصه باش نشرحها دابا. فاش كيكون ان فيكتور يعني بيربونديكولير على واحد الفيكتور صافين اون فورس عفوا فاش كتكون بيربونديكولير على واحد الفيكتور ديبلاسمون راه لو طرافاي ايتيغال ا زيرو صافين. دونك دير لو طرافاي دو بوا ايتيغال ا زيرو كار le poids, ça fait le poids ou le vecteur du poids, la car P est perpendiculaire, est perpendiculaire à le vecteur déplacement AB. Tout simplement, WP est égal à 0 من P حتى C. Donc question 2. Première question de 1. Déterminer le travail du poids du corps durant le déplacement de C à M. déterminer le travail du poids من C حتى M. دابا عندنا كندخلوا للمعقول. Donc من C حتى M عندي غادي يبدا لو موفمون من C غنحاول نرسمو هاد نصف دائرة كاملة. داكوغ. هذه هي M وهذه هي C. داكوغ. دونك هذه هي C وهذه هي M. داكوغ مزيان. دونك شنو غادي ندير دابا غادي نرسم هذيك لاكس او زد ديالي هنايا. غادي نرسم لاكس او زد ديالي هنايا. داكوغ. دونك غادي ندير لا بروجيكسيون دابا. دونك هذا هو زد. دونك اش كيساوي لو طرافاي من سي حتى لام. لو طرافاي دو بوا من سي حتى لام قلنا كيساوي هو ام جي ديال لو بوين الاول زد سي موان زد ام. دونك لو بوين الاول زد سي لو بوين الثاني لاكوت ديالو هي هادي زد ام. دونك اللي كيهمني انايا هو هاد لا هوتور هادي نسميها اش بريم اللي اونتر سي زد سي و زد ام. داكوغ. دونك هاد لا هوتور من هنا حتى لهنا. دونك قلنا ان زد سي موان زد ام داكوغ هي لا ديستونس اش بريم. داكوغ. دونك هي ام جي و اش بريم. دونك هنا رد البال بيسك هاد زد سي راه انفيغيور ا زد ام راه غادي تكون هنا ان ديستونس اللي هي نيجاتيف. دونك اش بريم غادي نديرو موان جي. دونك قلت لك انت باش تعقل عليها توجور لوغسك لو كور يعني كيطلع يعني فيغ يعني كيطلع في لو يعني لور دون مونتي فاش كيطلع لو كور كنديرو موان جي لان لو بوا كيكون ريزيستون. دونك لوغسك لو كور كيكون نازل داكوغ
راه كنديرو بلوس ام جي. دونك هنا غادي ندير موان ام جي اش. دونك لوبجيكتيف دابا شنو هو انه نلقاو اش بريم. داكوغ اش بريم هاد لا ديستونس هادي. دونك انا شنو غادي ندير هاد التلفان غادي نعاود نرسم الشكل باش يبان لك لانه فاصيل باش يبان لك. دونك هاد لا ديستونس هادي هذا هو الشكل اللي عندي غادي نرسمو من السونتر. هي من السونتر داكوغ. دونك عندي هادي هي او هادي هو لو سونتر او داكوغ. هادي هي لو بوين اللي كاينه فيها زد ام نسميها كا هنا فين كاينه زد ام داكوغ. وهذا هو لو بوين ديال ام وهذا هو سي. دونك زدت واحد لو بوين كا هنايا. دونك انا شنو من لا ديستونس اللي كنقلب عليها هي هادي. كنقلب على هاد لا ديستونس هادي. علاش كنقلب داكوغ. دونك شنو كتساوي ليا اش بلي دوني ديال ليكزيرسيس. دونك اول حاجه غادي نحط لي دوني هاد لا ديستونس هادي هي ار متفقين. وهاد لا ديستونس عاوتاني كامله هي ار اللي هي او سي. من حتى لهنا هي ار. دونك اش غادي ندير عندي او سي او سي بحال علاقه شال او سي كتساوي او كا كتساوي او كا بلس كا سي. دونك انا كنقلب دابا على اش بريم اللي هي كا سي. دونك هي او سي تيغال او كا بلس كا سي داكوغ. دونك هنا كنقلب على كا سي. دونك كا سي هي تيغال ليا او سي موان او كا. انا كنقلب على كا سي اللي هي اش هي او سي موان او كا. دونك صيفط لي الجهه الاخرى. دونك كا سي قلنا هي اش بريم. كا سي من هذه من حتى لهنا هي اش بريم داكوغ. او سي من هنا حتى لهنا هي ار لو غايون ار عطاو ليا مكتوب بتيت ار. وهاد او كا او كا فين هي او كا من هنا حتى لهنا. هاد او كا من هنا حتى لهنا هي اللي ما عنديش داكوغ. دونك غادي نقلبوا عليها من المثلث. دونك عطاوني هاد لونغل سماوها تيتا. هاد لونغل سماوها تيتا داكوغ. دونك عندي هاد او كا اش كيمثل لي المحاذي ديال تيتا هاد جاسون ديال تيتا. دونك غادي نخدم الكوسينيس. دونك كوسينوس تيتا كيساوي او كا على الوتر. شكون هو الوتر؟ هو اللي كيشوف الزاويه القائمه اللي هو ار. دونك انا كنقلب على او كا. دونك او كا راه كيساوي هو ار فوا كوسينوس تيتا. دونك غتجي تكتب ليه متفقين تكتب ليه هنا اي اون. دونك هنا هذا كيساوي هو ار فوا كوسينوس تيتا. دونك اش بريم كتساوي هي ار فاكتور ديال 1 موان كوسينوس تيتا. دونك انا كنقلب على اش على دبليو بي. دبليو بي من سي حتى لام داكوغ. قلنا كتساوي هي موان ام جي فوا ار عامل لي 1 موان كوسينوس تيتا عامل لي ار موان كوسينوس تيتا. موان يدخل لي على هاد القوس يولي لي هي ام جي ار كوسينوس تيتا موان 1 داكوغ. دونك هذا هو ليكسبرسيون فينال ديال دبليو بي. دونك ما قاليش حسب جو بونس ما قالوش لي حسب. دونك غادي نحاول اكسيليريو شويه باش نكملوا هاد التمرين. ما قالوش لي يحسب. دونك كاين لا فالور كو دوا بروندر تيتا بور كو دبليو بي من ا حتى ام تيغال زيرو. اسمع لا كيسيون قال لي كاين لا فالور اللي غياخد ليا اللي تاخد ليا لونغل تيتا. دابا بغا يحسب تيتا هو باقي. دونك بغا تيتا. دونك كاين لا فالور دو تيتا تيل كو لو طرافاي من ا حتى لاش حتى لو بوين ام تيغال زيرو. دونك غادي نرجعوا لدوك لي طرافو اللي درنا قبل. دونك لي طرافو اللي درنا قبل شنو خدينا فيهم. دونك حنا دابا شنو هو لوبجيكتيف ديالي هو تيتا تيلكو اش لو طرافاي ديال بي من ا حتى الام ايتيغال زي زيرو داكوغ. دونك لو طرافاي ديال من ا حتى الام ديال بي كيساوي هو لو طرافاي ديال ا ديال بي عفوا من ا حتى لبي بلس لو طرافاي ديال بي من بي حتى لسي بلس لو طرافاي ديال لو بوين من سي حتى الام داكوغ كيساوي زيرو. دونك قلنا لو طرافاي دو بوا ديجا حسبنا لقينا فيه 10. لو طرافاي من بي حتى لسي لقينا فيه زيرو. وهنا لو طرافاي ديال بي من سي لام لقينا فيه هو ام جي ار فاكتور ديال كوس تيتا موان 1. دونك غادي نقلبو على كوس تيتا ابارتير من هاد دونك غادي نعوضو كل وحده بوحدها. دونك هنا لقينا تقريبا جو بونس غادي نعوضها كيما شنو لقينا فيها. لقينا ام جي ار بي سينوس الفا هادشي اللي لقينا حتى نكملو. دونك هنا بلس زيرو وهذه كتساوي هي ام جي ار كوسينوس تيتا موان 1 تيغال زيرو. دونك هي ام جي فاكتور ديال ا بي سينوس الفا. غادي نعملو ام جي كتعاود ليا هنايا و ام جي كتعاود ليا هنايا. دونك غادي نعملو بها دونك فاكتور ا بي سينوس الفا ناقص ار كوسينوس تيتا موان 1
est égal à 0. Donc هنا عندي واحد لو تيرم اللي فيه واحد لو تيرم اللي كونستانت متفقين داكوغ فيه واحد لو تيرم كونستانت وعندي هنا لو برودوي. دونك الا عندك مثلا شي تيرم مثلا الفا فوا بي الفا مثلا فوا ا est égal à 0 ا قال لك ان ا مثلا est différent de 0 امبليك اش يعني ان الفا متفقين لا. دونك الا عندي مثلا شي تيرم عندي جوج لي تيرم داكوغ وعندي ا يعني الفا فوا ا est égal à 0 دونك هذا يمكن لي نسامبليفي بيه داكوغ. وغادي نقسم هاد لو كوتي على الفا غتعطيني هي الفا سيغ الفا وهنا 0 على الفا غتبقى لي على 0. دونك هنا نقدروا نكتبوا هنا ا est égal à 0 est égal à 0. دونك هنا هادشي اللي غادي نديرو. دونك هنا ام جي غادي نسامبليفيو بها غادي نديفيزيو باغ ام جي هنايا ام جي 0 سيغ ام جي غتبقى لي هي ا بي سينوس الفا ناقص ار كوسينوس تيتا ار كوسينوس تيتا وعندك هنا ار كوسينوس تيتا وعاوتاني عندك هنا موان زير فوا 1 دونك هي بلس ار ايكيغال ا 0. دونك انا علاش كنقلب على تيتا غادي نحاول نخلي تيتا بوحدها. دونك غادي نخلي هي موان ار كوسينوس تيتا كتساوي هي موان ار موان ا بي سينوس الفا صيفط كلشي الجهه الاخرى صيفط ا بي سينوس الفا و ار. دونك غادي نزيد ندير بلس على كلشي هي كوسينوس تيتا كتساوي هي ار بلس ا بي سينوس الفا داكوغ. دونك انا كنقلب على تيتا دونك هي كوسينوس تيتا غادي نقسم كلشي على ار دونك ار غتبقى ليا هنا على ار داكوغ غتبقى ليا هي 1 بلس ا بي على ار سينوس الفا. دونك انا بغيت تيتا كنديرو في الكالكولاتريس كوسينوس موان 1 كنديرو في الكالكولاتريس كوسينوس موان 1 ديال هادشي اللي عندي لداخل ديال 1 بلس ا بي على ار سينوس الفا داكوغ. دونك غادي نعوض دونك تيتا كتساوي كوسينوس موان 1 ديال هادشي اللي عندي لداخل 1 بلس ا بي ايتيغال 1 متر ار عطاوني في ار 40 سنتيمتر دونك هي 40 فوا 10 على بيسونس موان 2 ار الغيوم ديال التراجيكتوار في سينوس الفا في سينوس 30. دونك تيتا شحال تخرج ليهم تيتا خرجت لينا 104.5 دوغري داكوغ. دونك هنا كدير في الكالكولاتريس شنو كدير كتحسب هادشي تقدر تحسب هادشي كامل كدير 1 بلس 1 فوا بلا نكتبو سينوس 30 متفقين ديفيزي باغ 40 فوا 10 على بويسونس موان 2 ونشوف هادشي شحال كيساوي لي متفقين. نشوفو شحال كيساوي ليا مثلا هي شحال خرجت ليا جوج هادشي اللي خرج ليا داخل هو 2.25 دونك هاد 2.25 شنو غادي ندير باش نلقى تيتا نديرو هاد واحد الفونكسيون كتسمى اخ كوس. دونك كندير شيفت كوس ديال 2.25 وكندير تساوي متفقين شيفت كوس 2.25 يعني هادشي اللي كاين لداخل كندير ليه شيفت كوس. دونك هي غتخرج ليا هي 104 متفقين. دونك شي حساب شي حاجه ماشي هي هذيك في الحساب دونك ما عليناش. دونك نتوما غادي تحاولوا يعني تحسبوا هادشي داكوغ تحاولوا تحسبوا هادشي. دونك انا غلطت فشي موان دونك انا عندي موان هنا غلطت فشي موان في الحساب داكوغ. دونك هنا موان غادي تكون 1 فوا سينوس 30 على 40 فوا 10 على بويسونس موان 2 دونك المهم غادي تخرج لكم 104 داكوغ. دونك هنا راه كاينه واحد الموان جو سي با فين نسيتها. دونك نتا راك فهمتي لا ميثود دونك نتا تراجع هادشي وغتشوفوا لي موان فين نسيناها. دونك دبليو بي ا بي ايكال دبليو نسينا الموان هنايا وفاش نسينا الموان هنايا كلشي خرج لينا بوزيتيف. دونك هنايا راه موان هنا يكون عندي هنايا موان ار كوسينوس تيتا داكوغ. دونك هادشي هو هناك تقريبا. دونك هنايا قلنا اخر تيرم وصلنا ليه هو هذا عندي بلس ماشي موان راه حولناها حيدنا هاد الموان دخلنا بلس. دونك هنا راه عندي بلس وهنا عندي بلس داكوغ. دونك هي ام جي ار ديال كوسينوس تيتا موان 1 قلنا هذا هو التعبير الفينال. دونك هنا راه عندي بلس داكوغ. دونك بلس ار كوسينوس تيتا
دونك هنا توجور غادي يكون عندي بلس ار كوسينوس ثيتا بلس ار كوسينوس ثيتا كوسينوس ثيتا. هنا اللي غادي يكون عندي اش، هنا غادي يكون عندي موان ار، هنا تكون عندي موان ار، ولكن الا مشات لوطخ كوتي غادي تكون بلس. دونك هنا غتكون بلس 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 الى اخره. داكوغ دونك هنا بلس و ا بي اللي غتبقى فيها موان. داكوغ دونك جوست يعني خصك عاود هادشي وان شاء الله راه غادي تجيك ساهل. داكوغ دونك هنا راه عندي بلس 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 وفي لوطخ كوتي راه عندي موان. دونك هادي هي لا ميثود. لا ديرنيير كيسيون كنحاول نزرب باش ما يفوتش اللايف، يعني الفيديو ما يفوتش واحد الوقيته اللي كثيره بزاف. دونك 2 3 la dernière question: quelle est la valeur doit prendre alpha pour que WP عاوتاني من A حتى ل T؟ قال لك شنو هي لا فالور اللي غياخد عاوتاني الفا pour que لا فالور الفا هاد المره غادي تغير pour que WP من A حتى ل T كيساوي ليا زيرو. دابا هاد لا كيسيون هادي انا شنو هو لاسيوس ديالها؟ دونك عندك هنا هذا هو لا تراجيكتور من هنا، دونك هذا هو ا، شوف كي رسموا ليا، وهذا هو دي، دي هو اللي كاين هنايا. داكوغ ثيتا، وهذه هي سي، وهذه هي بي. داكوغ دونك شنو طلبوا مني هو لو طرافي من لو طرافي دو بوا من ا حتى ل تي. اش قلنا لو طرافي دو بوا ايتيغال هو ام جي ديال لو بوان الاولاني اللي هو زد ا موان لاكود ديال البوان الثاني هو زد دي. داكوغ دونك غادي نرسم لو غراف. ها هو لو غراف، عفوا لاكس او زد، لاكس او زد. دونك غادي ندير لا بروجيكسيون زد ا، لا بروجيكسيون ديال تي زد تي. دونك غادي نقلب انا جوست على هاد لا هوتور غنسميوها اش سكوند. دونك يعني ام جي لو طرافي دو بوا ايتيغال هو ام جي ديال اش زد ا موان زد دي. دونك زد ا ديجا حسبتها انا في البروميير اكزيرسيس، البروميير كيستيون. داكوغ زد ا راه كنعرفوها، زد ا قبيله لقينا فيها هي اش، زد ا هي من هنا حتى لهنا، متفقين؟ هي من هنا حتى لهنا، لقينا فيها قبيله هي ا بي سينوس الفا، متفقين؟ زد ا هي من هنا من بي، من زد بي حتى زد ا، قلنا لا ديستونس كتساوي اش هي زد ا، وهذه لا ديستونس هذه قلنا قبيله كتساوي هي ام جي، عفوا كتساوي هي ا بي سينوس الفا، ا بي سينوس الفا. دونك زد ا جبدنا من لا كيسيون الاولى لقينا زد بي سينوس الفا. وبالنسبه لزد دي هي لا ديستونس من او حتى ل تي، دونك هي لا ديستونس اللي درنا. دونك قلنا زد ا هي من هنا حتى لهنا اللي هي زد ا، دونك اش راه كيساوي هو زد ا، راه حسبناها قبيله اش لقينا فيها هي ا بي سينوس الفا. وبالنسبه لزد دي، زد دي هي من او حتى لزد، يعني من هاد لا ديستونس من سي او كينطبق مع سي، وهاد زد تي ديال تي. دونك هاد لا ديستونس هادي هي زد دي اللي هي اش فيها جوج ار، فيها ار الاولى و ار الثانيه. دونك زد دي ايتيغال ا دو ار. دونك دبليو بي شنو غتولي ليا؟ دبليو بي قالوا لي كالكولي الفا تيل كو دبليو بي ايتيغال زيرو. دونك انا غادي نحاول نحل هاد المعادله اللي اش كتساوي هاد المعادله اللي هي معادله فيها ام جي ديال زد ا موان زد تي ايتيغال زيرو. غادي نعوض كل حاجه بوحدها. دونك هي ام جي عامل شنو هي زد ا؟ قلنا هي ا بي سينوس الفا، ا بي سينوس الفا، وزد تي هي اش قلنا هي دو زير دو زير. دونك هاد المعادله عندي هنايا واحد دو كونستونت يمكن لي نسامبليفي بهم، غادي نمشيو ليا. دونك كتبقى ليا هي ا بي سينوس الفا موان دو زير ايتيغال زيرو. دونك ا بي سينوس الفا، ا بي سينوس الفا ايتيغال دو زير. دونك سينوس الفا ايتيغال دو زير سور ا بي. ار ايتيغال 40 سنتيمتر، دونك هي جوج في 40 10 أس ناقص جوج، متفقين؟ سور ا بي اللي هي 1 متر، متفقين؟ سور 1 متر. دونك غنديرو نفس لا ميثود الفا ايتيغال سينوس موان زان، سينوس موان زان ديال هادشي اللي عندي لداخل هي جوج في 40 ديال لا بويسونس موان دو سور 1 متر، وغتخرج لينا الفا. دونك الفا خرجت ليهم تقريبا 53 دوغري. دونك هادشي اللي كاين في هاد الفرض. داكوغ جوست باش تكونوا استفدتوا مزيان من هاد لو دوفوار. داكوغ دونك الا استفدتي بارطاجي مع صاحبك، عافاك بارطاجي مع صاحبك باش يستافد حتى هو. دير ان كومونتير، خلي ان كومونتير زوين وجيم. داكوغ وبارطاجي مع فو زامي اللي كتعرف لاشين. داكوغ دونك جيسبيغ انك تكون كملتي يعني لو دوفوار من الاول حتى الاخر، ولو حلتي فشي باساج يمكن لك تعاود لو دوفوار باش تستافد مزيان. دونك راه ان شاء الله الا كان شي حاجه غادي نحاولوا نكملوا
في لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي نديرو لو كور دو طرافاي. دونك لو كور دو طرافاي حتى هو ان شاء الله غادي نديرو في لاشين. دونك ما تنساش ابوني ولايك وكومونتير اي ا توت. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.